السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ بخير؟ تحياتي لكم ومرحبا بكم معنا في هاد الصفحة. المهم الاخوة، اللي ما مابونيش يتابونا ويبارطاجي لنا الفيديو في قدر المستطاع في المجموعات ديال الدواجن، وتحياتي لكم الاخوان. المهم الاخوان، مرحبا بكم معنا في التوليعة وموضوع ديال الربح من الدواجن. المهم الاخوان، راه كاينه ما يدار، اللي بغى يدير واحد المشاريع صغير نموذجي، غندير معكم انا دراسة الجدوى صغيرة الاخوان. مثلا الاخوان، حنا عندنا 22 دجاجه هنايا كما كتشوفوا، راه كاين الظلمة، الضو كيجي وكيمشي، وهذا هو اللي جاعلني انا ما نخدمش الفقاصه دابا. الا عندك غير واحد 30 دجاجه، 20 دجاجه في يومي و10 دجاجات بلديات، يعني كيبيضو، كتبيع البيض ديالهم ب4 دراهم. الا ضربنا هذيك 4 دراهم في 15 بيضة من اصل 20 دجاجه، يعطوك 15 بيضة كل نهار، راه كيعطيوك تبارك الله 15 درهم، 15 درهم، 30 و30، 60 درهم. وهادوك البلديات في نفس الوقت يعطيوك على الاقل خمسة البيضات، خمسة البيضات في النهار ثاني، البيض ديالهم مساوي 2 دراهم، اللي هي 10 البيض، 10 دراهم، 70 درهم كل نهار. واللي حظناش الاخوان، اللي حظناش كتحط لها البيض، راه في الشهر الاخوان لو خرجتي الفلوس هذاك اللي تحضنو على هذوك 10 دجاجات، خرجتيه بعتيه في السوق ب20 درهم على شهر مثلا، حضنوك في كل شهر خمسة دجاجات، خمسة دجاجات حطيتي لهم 12 بيضة، كتخرج رابح تقريبا 50 فلوس، 60 فلوس. 60 فلوس تبيعها ب20 درهم على شهر، غتبيعها ب20، 60 و60، 60 فرانك و60 فرانك هي 120 فرانك. وهاديك 70 درهم اللي كتربح في النهار، نديرو حساب اخوان، هذيك 60 درهم اللي كتربح كل، 70 درهم اللي كتربح كل نهار من البيض، تحيد هذيك 20 درهم ديال المصاريف، وقلنا 60 فلوس تبيعها ب60 فرانك، و60 فرانك هي 120 فرانك، و30 الف ريال ديال البيض هي الاخوان 30,000 و20,000 راه هي 50,000 الاخوان. هادي عا من 30 دجاجة. وشنو سميتو، دوك الفلالس غتخسر عليهم هاديك 20,000 فرانك ديال الماكلة ولا 25,000 فرانك، حيتاش انت ما غادي تلقح لا والو. الا شريتي ما تشري الدوا ديال كولوكس هذاك الجهد، غتخسر عليهم اسيدي. الدجاجة كتخسر عليه 20 درهم في النهار، والفلوس تخسر عليها ديك 200 درهم ولا 250 درهم. شري لهم خنشه ديال العلف، هذا جهدهم، وغتشري لهم واحد كولوكس كيدير 40 درهم، صافي. خنشه ديال العلف راه دوز لهم شهر، 50 فلوس راه ماشي شي حاجة وصافي. الفلوس الاخوان غتبيعو على شهر، غتبيعو هذاك راه ب20 درهم، وكاين الفلوس اللي غيبان لك جبد مزيان راه تبيعو ب25 درهم. يعني راه كاين ما يدار الاخوان. اللي بغا يخدم على راسو وكيعيش في البادية غير يتوكل على الله، راه يجيب له الله التيسير. وهادشي اللي كاين الاخوان، تحياتي لكم، واي سؤال خلوه ليا في التعاليق ومرحبا.